أهلا فيكن عبيت اللبناني. بحلقتنا لليوم بدنا نشوف كيف بدنا نعمل الهندبة بالزيت. لوصفتنا بدنا كيلو من الهندبة، أكيد فينا نشتريها من السوق، بس أنا بفضل بموسمها إني حوشها من البرية، وأنا عادة نفس النهار اللي منحوشها فيه بطبخها أو تاني نهار بالكتير كرمال ما تخسر من الغذاء تبعها. أكيد أول شي بورقها وبشيل الجذور تبعها، ومن بعدها بدي غسلها كتير منيح. يعني بدي غسلها 4-5 زوان بالمي لحد ما تصير المي عم تطلع صافية. وبآخر زوم بحط ربع كوب من الخل الأبيض مع المي وبنقعن ل10 دقايق مع الهندبة، وبرجع بصفيهم كتير منيح من المي قبل ما استعملهم. من بعد ما ننشفها كتير منيح بدي هلأ افرمها. والحلو بفرم الهندبة انه بدنا اياها قطع كبيرة، يعني تقريبا شي 3 سنتي، فكتير هين وبسرعة فينا نفرمها. انا بحب حضر كل اغراض الهندبة قبل ما بلش الطهي. هيدي كيلو الهندبة المغسلة والمفرومة، وقطعت بصلتين كبار جوانح، ودقيت 8 حبات من الثوم مع ملعقة صغيرة من الملح. وهلأ بطنجرة بدي احط ربع كوب من الزيت الزيتون، بس يحمى شوي الزيت بدي نزل هلأ البصلتين اللي قطعناهم جوانح. في اشخاص بيزيدوا طحين للبصل ليطلع طيب ومقرمش بهالوصفة، بس انا بقليه لمدة 10 دقايق. اكيد بضلني عم بقلبه بهالوقت، بس بتطلع النتيجة رائعة وبيطلع عنا بصل مقرمش نحطه فوق الهندبة. بحطه بصحن مع ورقة تحته ليتصفى من الزيت. وهلأ بنفس الطنجرة بدي ضيف الثوم المهروس، أكيد بدي انتبه على الثوم ما يحترق، فلهالسبب بوطي النار وبحركه كتير منيح. يعني بدنا اياه يغير لونه بس ما بدنا اياه يحترق. أنا تقريبا تركته لنص دقيقة بس، وزدت عليه رجعت الهندبة. أنا زدت أول شي نص كمية الهندبة وقلبتها منيح مع الثوم. ورجعت ضفت باقي الكمية، وبرجع بقلبهم كتير منيح مع بعضهم. تتحافظ الهندبة على لونها الأخضر الحلو ما تغطوا الطنجرة. أكيد دقوها وشوفوا إذا بحاجة لزيادة ملح. أكيد فيكم تتركوها على طعمتها، بس أنا حبيت رشلها رشة بهار حلو. من بعد 5 دقايق على النار بزدلها عصير حامض، تقريبا عاصرة أنا هون حامضتين مع اللب. منقلبها منيح مع عصير الحامض. وها هي هيك بتكون وصفتنا صارت جاهزة. نسكبها بصحن التقديم مع البصل المقلع على وجهها، وفينا نقدم معها شرحات من الحامض.
الهند بعشبة مغذية جدا، غنية بالألياف وبالكالسيوم وبالمغنيسيوم وبكتير أمور مفيدة لإلنا. جربوا هالوصفة وخبرونا بالتعليق شو رأيكم، وما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب، وباي باي.